مين اشتاق لجادو الحلو؟ أنا. جادو؟ أنا. No. شوفوا جاد كيف كبران. No. جادو اعطينا بوسة. اشتقت لنا؟ يا عمري انت يا روحي. وهي جوجو العسولة. رح اسوي لك احلى عيد ميلاد عند البحر. تعال عندي، لسه مطول عيد ميلادي. انا ما عم اتصور لكم لانه شعري مثل ما شايفين حالته حاله بده تظبيط، وشي تعبان، فهلا حطيت لكم هيك شوي فلتر يعني بتعرفوا مزبط لي بشرتي. مو جادو انا تعبان، انا مريض، انا بدي انام. اوه No. ليش لا؟ ليش no؟ ليش؟ حبني ماما. شو ماما؟ انا نفسي افهم ليش الاولاد خرسانة، ليش طولوا ليحكوا؟ ماما. شو عمري؟ ايه ايه نايمة. اسمعوا، جيجي بعمر جاد كانت تفوت الحمام لحالها، جاد هلا مفوت، وجيجي بعمر جاد كانت تحكي. جاد هلا يعني لو تشوفوا طريقة حكيه. يعني بس حابة احكي على موضوع الضجيج بالفترة الأخيرة. ما شاء الله بطلع من موضوع بفوت بموضوع. فعلى العموم I don't care، أكيد مالي مهتمة ولا لأي حدا ولا لأي comment ولا لأي شيء عم يصير. يعني انتو بمجتمع وبيئة شيء، وأنا بعالم ومجتمع شيء. فأكيد أنا هون اسمعوا، يعني بس بوضح شغلة، إنه أنا مو بهالبلد تعرفت على هالشخص، نحن من زمان نعرف بعض. ويعني الناس لما بتكون مثلا بمجال شغلكم تكونوا انتو بتصوروا تيك توك يوتيوب معروفين، اكيد بده يصير بيناتكم حكي، اكيد كنت تعرفوا بعض. يعني والله ما تحكموا على الشيء انه خلص من غنية لانه انحطت مشان تضرب ترند، عادي وضربت ترند، يعني حلال عليه ضربت ترند، وين المشكلة؟ وانا ضربت كمان، وين المشكلة؟ يعني الدنيا كلها صايرة ترندات. بس يعني لسه دوبي طالعة من القصة اللي كانت قبلها، فخفوا علينا شوي. على العموم مالي مهتمة، برجع بكرر وبعيد بالعكس. بس الشيء الحلو في الموضوع انه شاغلينكم كتير، ما توقعت انه كل هالقد. فما شاء الله استمروا وانشروا واحكوا واعملوا. بس كمان إضافة لحديثي، وشغلة صايرة بالفترة الأخيرة كتير مزعجتني، إنه أنا كنت عايشة حياتي عين الله علي. شفتوا لما كنت بالإمارات قعدت فترة واشتغلت ووقفت على إجري من أول وجديد، وكنت أشارككم هاي الأمور أول بأول، صح ولا لا؟ لوقت ما أنا نزلت على سوريا وصار حفلة وانحرجت بالحفلة وصار الموضوع اللي صار، وأنا لأني رديت على عالم وخجلت طلعت بالخجلة، عرفتوا؟ لو ما أنا انحطيت بالخجلة كان لا بيكون غير تصرف. بس من يوم ورايح لا خجلة ولا غير خجلة، خلص تصرفاتي من راسي، عاطفة ما عنا، مشاعر ما في، حفكر بعقلي وقراري من راسي، لأني أنا بعرف الصح من الغلط. لما عم بجي برد على حدا شايف الموضوع باتجاه تاني أو هيك من نظرة تانية وعم برد عليه، فأنا اللي عم بوقع، فأكيد هي غلطتي، لأنه هو بنظرته بيكون صح، وجهة نظره بتكون صح، بس ما شايف من نظرتي كيف الموضوع.